شرب الفريفر ببداية الحلقة مشاهدينا اللي هو خبير ومعالج بالأعشاب بيقدم توصياته للعلاجات الممكنة بالأعشاب بزمن الطوارئ والزحمة والهروب واللجوء والاكتظاظ حول المشاكل الجلدية الناجمة عن الاختلاط والأرق والتعب والمشاكل التنفسية من عدوى الفيروسات وغازات الحرائق والمشاكل يلي بتنعكس على المرأة مثل اضطراب الدورة الشهرية وغيرها. كل التفاصيل معك يا شربل. أهلا وسهلا. أهلا وسهلا فيك. يسعد مساك شربل، اشتقنا لك أول شيء، يعطيك ألف عافية. ميسي. يعني حنبدأ من الحالة اللي نحن عايشين فيها شربل. الأزمة، زمن الحرب، كلنا عم نعاني من موضوع موحد بكل لبنان يلي هو الأرق، عدم النوم، التوتر، القلق وعدم الاسترخاء. يعني إذا قررنا أنه نجي نريح شوي حالنا بالليل لنقدر ننام. شو عندك وصفة بالأعشاب للاسترخاء؟ منبلش أول شيء لنكون كتير بسيطين ومسهلين الأمور مثل العادة، والأعشاب موجودة بالبيت. منبلش أول شيء عنا اليانسون. اليانسون إذا غلينا يانسون وشربنا كل يوم مرتين، هاليانسون رح ترخي الأعصاب ورح تروق الجهاز العصبي بالجسم وتهدينا. عنا كمان النعنع. إذا غلينا نعنع، بس النعنع الأخضر طبعا، غلينا نعنع وشربنا نعنع، كمان النعنع رح يروق الأعصاب، وخاصة نحن ونايمين، لأنه بس ننام نعرف نحن أنه القلب ما بينام، بس بتخف دقات القلب لأنه ببطل عنا مجهود، نحن بنبطل نتحرك بخف دقات القلب. هلا عنا الغدد يلي هي عم تشتغل. إذا نحن معصبين بالنهار والدماغ يعني مخزن هالتعصيب يلي عنا إياه وعم يفرز الغدد، ما زال ما تشتغل بطريقة سليمة، بتشتغل بطريقة عكسية. النعنع هو بيروقها وبيرجع بخليها تشتغل بطريقة سليمة، ولكن ما فينا نشرب النعنع نحن وعاملين بطن عشاء كتير كبير لأنه ما رح نستفيد. عنا كمان البابونج. البابونج كتير مهم يكون موجود بكل بيت. البابونج أول شغلة لترويق الأعصاب، ثاني شغلة لتنظيف المعدة، لتنظيف الأمعاء، لنشيل جرثومة المعدة، ورابع شغلة كتير مهمة هي للسيدات هلأ أو للرجال يلي عم نتعرض للغبار وعم نتعرض لهالتلوث يلي عم بيصير جراء القصف. فينا بعد ما نغلي البابونج ننطر عليه فترة ربع ساعة. المي تبع البابونج بنغسل فيها ايدينا ووجهنا فقط لا غير. بهالطريقه بنشيل كل التلوث اللي موجود على جلدنا، وبنساعد جلدنا انه يقشر ويطلع نفتح المسامات الهوائيه، يرجع يتنفس الجسم بكل بساطه وبكل سهوله. عنا كمان شغله بعدت عنا كل العالم، ومع الأسف هي كتير مهمة للجسم، للبشرة، بتأخر الشيخوخة، بتعزز دقات القلب، بتقوي الأكسجين بالجسم، بتروق الأعصاب. أهم شغلة بتروق الأعصاب، بتساعدنا على النوم. وشغلة جدا أساسية هي إنه بتعلي هرمون السعادة يلي هي الكاكاو. الكاكاو فينا نجيبه بالوقية وفينا نجيبه من السوبر ماركت وين ما كان موجود هالكاكاو. مع الأسف بالوقت الحالي اللي نحن فيه استبدلوا الكاكاو بالنسكافيه انه على اساس انه اسهل، ولكن هي اكثر شيء صحي، وخاصة بهالزمن وبهالوضع اللي عم نمرق فيه كل العالم ترجع تشرب كاكاو. اساسا ما بقى في منه بهيدي الكترة يعني شربل كمان يعني عالميا في وين ما كان. وزيادة عن هيدي كلها بس نشرب نحن كوب عفوا فنجان لفنجانين كاكاو، لانه بينعمل نفس طريقة القهوة. صار اغلى من الذهب على فوق الكاكاو. اي منك عارف الاستطلاعات الجديدة ما بقى في منه، بس انت هو مصادره غير صح. لانه صحيح. انا عندي بكترة كمان. غير هيك بعد ما نشرب الكاكاو يعني بنغليه نفس طريقة الشاي، نفس طريقة القهوة عفوا. بعد ما نشرب الكاكاو أول شيء رخينا أعصابنا، ثاني شيء التفل تبع الكاكاو ما بنكبه، نعمله ماسك على وجهنا. أيوة. بضوي الوجه، بشد البشرة، بشيل السواد من تحت العينين، بشيل آثار الحبوب اللي موجودة على البشرة. وزيادة عن هيدا كله بخلي وجهنا نضر ورطب لفترة 7 أيام لقدام. لكن عازميني على فنجان كاكاو تاني. ما بدك عازم البيت بيتك حياتي بس بدك هيك إذا بشد البشرة وبيعمل نظر كله. إنه أنت ما عندك بالبيت أنا عندي هيك قصدك؟ لا عندك أغلى. لا هي قاعدة هيك ألاذ بحصة تمار هيدي الفترة، فصرت عم بتطلب عليها. مزبوط تكرم عينك. أصلا التنين أنت عندي بعد العشاء في أطيب فنجان كاكاو لازم يتدندن.
لا التنين. شربل. نعم. يعني نقطة. اقتزاز ويمكن ما في هيدي الهايجين يلي نحن اجمالا بنتبعها او بحاجه لها. في كتير امراض جلديه، في كتير امراض ممكن تصيب حتى البشره. شو ممكن نستخدم بهيدي الفتره؟ اهم شغله نعملها انه نغلي ورق الشجر. هاي الشجره موجوده نحن حد محل ما موجودين نحن. بسمع عن بلوط، الكينا كتير صح؟ كينا، بلوط، كينا، في شجر الغار، يعني الشجر اللي موجود حوالي البيوت عنا او محل ما موجودين العالم هلا، لانه وضع زمن حرب. منجيب الورق تبع الشجر منغليهم ومنغسل فيهم ايدينا، منغسل فيهم وجهنا، منغسل بالمنقوع يعني تبع ورق الشجر. هيدي أسرع طريقة وأوفر طريقة وأكثر طريقة صحية لنحافظ على نظافة جسمنا وبشرتنا، وخاصة للأولاد اللي عنا إياهم. أولادنا إذا غلينا ورق الكينا، ورق شجر الكينا، وعملنا غسول لأولادنا، كمان منكون عم نوقيهم من الأمراض أو من الفيروسات الجلدية أو من الفيروسات التناسلية. منيح للربو وبشيل الرطوبه كمان. للربو إذا تنشأنا، ايه إذا تنشأنا هيك. وللسعلة هلا كتير مهم كتير مهم كتير مهم ينتبهوا العالم انه الزعتر اللي بنعمله نحن ساندويش وبناكله كتير مهم انه هيدا الزعتر ملعقه صغيره كل يوم نحطها بتمنا ونمضغها ليمتص الغدد اللي موجوده تحت الاسنان، الزيوت الطياره اللي موجوده بقلب الزعتر، يعني نمضغها وبعدين نرجع نبلعه. ما بدنا بحاجه، جسمنا منه بحاجه الا لملعقه صغيره، هي بتعلي المناعه، بتفتح القصبات هون عم نحكي الهوائيه. زعتر بيور زعتر. شربل او مع السمسم؟ ما بيأثر، بس ما بيهمني بيأثر. أنا زعتر. أوكي. زعتر، بس مش زعتر التجاري اللي موجود بالسوق يلي حقه فرنجات. الفريش لا، الاخضر الفريش اللي مظبوط، اللي بنجيبه. ريحته بتشق القلب يعني بس المون تفتحيه. اللبنانيه. اللبنانية بالفعل. ريحته بتشق القلب بس تفتحيه، يعني هيدا الزعتر بيعمل لك وجع راس، لانه بس صحيح. مجرد ما شميتيه بيمشي الاكسجين بالدم. من اطيب الزعتر، انا بنادي اهل الاردن اللي بيتابعونا انه عندهم اطيب زعتر فعلاً. بالعالم. أطيب زعتر صحيح. بالفعل بالوطن العربي، يعني اللي 100%. بيقدر يحصل على زعتر اردني صحيح. معمول 100% وما في زعبره ابدا فيه. واللي بده يحصل على الزعتر الفريش يلي عم يحكي عنه شربل اكيد بيقصدك صح؟ دواك عشب، قصدك مظبوط. بدوك دواك عشب. عشب. 100%. أوكي. الزعتر انا زارعه على 1800 متر عن سطح البحر، يعني واو. ببرقه تحت القرن السوداء دغري. الله. ما في تلوث بيئه، ما في حدا بيوصل لفوق الا على اللي قاصد. نقطة. على نقطة وحد مني في تقريبا بين ال 350 وال 380 شجره لزاب. شجره اللزاب بتكب 50 طن اكسجين كل سنه. كل سنه بتكب 50 طن اكسجين، يعني كل اللي عندهم ربو، كل اللي عندهم وجع راس، كل اللي عندهم اضطراب، كل اللي عندهم مشاكل نفسيه بيقعدوا بمحميه اللزاب، بيقعدوا 3 ساعات. بالثلاث ساعات هي شجره اللزاب تمتص منهم كل شيء وبتعطيهم. ما إنهم غير يقصدوك شرب الفريفر ويقصدوا دويك عشبة، بلاقوا كل شيء هن عايزينه. بدي انتقل معك لكل الأشخاص اليوم اللي عم بيتنشأوا الحرائق اللي عم بتصير بلبنان، وأيضا عم نتنشأ كل شيء ريزيديو من وراء الغارات كمان اللي بتنتقل عبر الهواء خلينا نقول. صحيح. فرح يصير عندنا مشاكل وأمراض تنفسية أكثر وأكثر. شو الأعشاب اللي بتنصحنا فيها؟ أول شغلة عنا جينكو بيلوبا. جينكو بيلوبا بتنغلى وبتنشرب مرتين بالنهار على 21 نهار بفترة، على 21 نهار يعني بفترة متواصلة، ما فينا نقطش أبدا. يلي ما قدر يجيب الجينكو بيلوبا بيقدر يجيب زعتر الزباع، الزعتر يابس ما بيأثر، كمان بيغلي بيشرب منه مرتين بالنهار. ما فينا نقطع المرتين بالنهار، وما فينا ناخده الصبح بكير على معدة فارغة لأنه بيهيج المعدة. ناخده الظهر والمساء قبل النوم. فينا ناخد البصل، بصلة بنقصها لشرائح، بنحط عليها ملعقة عسل وبننطر عليها ربع ساعة وبنرجع بناكلها. البصل والعسل بنطلع كل السم اللي موجود بالرواية، كل السم اللي موجود بالرواية بيطلع لبرا. ممكن اتأقلم مع سمومي بس ما قبل على البصل والعسل. أنا انت هيدا المثل ما قال شيء وكذب، قال البصل وعسل. يعني الخليط مع بعضهم ما بقى تشمي ريحة البصل، ولا بقى تحرحري، ولا بقى تحسي بطعمة البصل، وزيادة عن هذا كله ريحة نفسك ما بتطلع بصل. يعني العسل طاغي. عم أكيد. بتأكد إنه الحلو طاغي. أكيد. اوكي.
ما في شك 100%. اوكي. منتابع بعد بالامراض التنفسيه او خلصنا؟ فكرت متابع غسل. غسل بدكم تتابعوا يلا. عندنا كمان للامراض عندي وصفه كتير هينه وكتير سريعه كمان. كوب مي فاتر ميل شوي للمسقعه، بنحط بقلبه ملعقه عسل، بندوبها منيح، وفوق منه ملعقه خل التفاح العضوي، خل التفاح الطبيعي. وهيدي بتنشرب كل يوم صباحا على معده فارغه. نشرب اول شيء كبايه مي، وبعدين بنشرب هيدي. اول شغله بتنظف الجسم من السموم، ثاني شغله من الاشياء الكيميائيه اللي عم تنكب، ومن الاشياء ما بعرف اذا في اشياء نوويه اصلا عم تنكب، ولكن نحن في الطبيعي الفوسفور الابيض هيدا على مزبوط. الاكيد يعني تحسبا للي عم بيصير. بنربه. مرقت معي حادثه يعني انا الاسبوع الماضي، اخذت بروبوليس 3 مرات بالنهار ورا بعضهم، واخذت كمان على يومين العسل مع المي الفاتره مع الخل من حراره 41 لتاني نهار قمت عم بمشي على الطريق عادي. الله حلو. ايه خلينا نقول لك سلامة قلبك. ميرسي حبيبه قلبي. شربل، بدي خص النساء السيدات بسؤالين. تفضلي. اولا السيدات الحوامل يلي بالايام الطبيعيه بتكون حالتهم دقيقه وبدهم عنايه كتير، كيف كمان يعتنوا بحالهم، اي اعشاب ممكن تفيدهم خاصه بهيدي الفتره. والسؤال الثاني بالنسبه للدوره الشهريه يلي ممكن تخربط عند كتار، يمكن نتيجه الضغوطات مزبوط. او كل شيء يعني عم نعيشه من حوالينا. عنا أول شغلة تلخبط الدورة الشهرية هي فينا بالمليسة. المليسة هي بتساعد الجسم ليرتخي الأعصاب ولا ترجع تجدد الهرمونات. عنا ملعقة سمسم أبيض مش محمص ولا شيء، بتاكله مثل ما هو. عنا ملعقة قرفة فيها كمان تغلي ملعقة القرفة وتشرب كل يوم مرتين قبل النوم. القرفة بتساعد كمان للتوسيع. وعنا الأهم كمان، مش الأهم يعني كلهم نفس الأهمية، وفيها تاخد كمان نعنع. النعنع بيوسع بيعزز البويضات، النعنع بيقوي الأكسجين بالدم، تغلي كمان ورق النعنع وبتشربه نفس طريقة الشاي، بيقوي الأكسجين بالدم. والنعنع كمان بيزيد الضغط بالدم، تدفق الدم على الرحم. وين في مناطق شرايين مسكرة بيشتغل على تفتيح الشرايين. هلا عنا السيدات يلي عم ببلشوا يحسوا بالمينوبوز، او عنا السيدات يلي بيعانوا هن اصلا من الدورة الشهرية. وانا عندي كتير نسبة مرضى يعني أعمارهم ما بتقطع ال 22 سنة، بيكون في عندهم وجع كتير شرب، وبيعانوا من نزيف قوي كتير، من انقطاع بالدورة. يعني عم تكون كتير الدورة خفيفة بالعشرينات. ايه ما تتخيل هذا جيل الحياة كيف صايرة عن جد. هاي البولوشن صحيح. لانقطاع الدورة الشهرية، وللي بخافوا تنقطع الدورة الشهرية عندهم، للي ما بدهم اياها ينقطع، بيقطعوا السكر الابيض كليا من جسمهم. اول شغلة. ثاني شغلة بيبعدوا عن الفاست فود. انا ما عم بقول لهم ما تاكلوا فاست فود، كله بس كله مره بالجمعه. يقطعوا الفاست فود صحيح. كليا، خاصه السمنه والزبده المهدرجه والزيت المهدرج. هيدا بيقتل كل البويضات وبيقتل كل الهرمونات عند النساء وعند الرجال. ثالث شغله بيبتعدوا كمان عن الموبايلات بوقت طويل. يقعدوا يشوفوا يعملوا عن اللابتوب شرب. هيدي حطت اللابتوب هون. الدراسات بتقول انه عم بتاثر على الرجال وايضا النساء بالنسبه للانجاب. صحيح، لانه بس يحمل اللابتوب والذبذبات عم تنزل الامكنه الحساسه. وعندي خامس شغله هي كتير مهمه ما حدا عم بيضوي عليها. يا جماعه سيدات او رجال او انسات، يعني كل يلي بيسوقوا ما بقى تحطوا الموبايل بين اجريكم، ما بقى تحطوه، لانه هالذبذبات كمان عم تضرب التستيكول عند الرجال وعم تضرب البويضات عند السيدات. هيدي نقطة جدا مهمة لازم نضوي عليها، انه الموبايل ما بينحط بين الاجرين. انت ودكتور باربرا على انستغرام عم تحكوا نفس الاحاديث. بالفعل معك حق شربل. عنا سؤال من رشا من مصر حكينا عنه. بدك وصفة للحمل للسيدة تحمل اللي ما عم تحبل تكرم عينيك. للي ما عم تحبل بدك وصفة تبع ستي وستك. يلا وصفة سريعة من البيت. ستي وستك أكتر ناس عندهم وصفات. لا مش هيك، أكتر ناس عندهم وصفات بتصيب بالنسبة لكل الأمراض ولكل الالرجيز. يعني كل شيء نحن سامعينه عنه. نحن كل وصفتنا اللي عم نقولها كانوا يعملوا لنا إياه شايفين نتيجة من وراء. كل اللي عم نقوله نحن هيدي وصفات جدودنا.
وصفات صحيح. جدودنا. يعني اذا بنرجع لورا شوي صغيره ما كان في حكيم حد البيت، ما كان في فرمشيه حد البيت، ما كان في مستشفى صح. حد البيت. وجعني راسي قومي يا امي اغلي لي زعتر، وجعني راسي قومي صح. اغلي له بابونج. كان في هودي. ايام الداية فقط لا غير. مزبوط بس 100%. ايه وكانت على الموعد. موعد. لكن وصفات للي- للحوامل للي بدهم اللي يحبلوا، حابة لحبة تحبل. اللي حب تحبل. يلي بدهم يحبلوا وما كتير عم يتوفقوا فيهم بطريقه جدا هينه وبسيطه وسهله، وبنترك الباقي على رب العالمين. طبعا البطاطا بنسلق راس البطاطا وبناكله بقشره، بنحط عليه نتفه قرفه ونتفه زيت زيتون فقط لا غير. شو سهلة هالوصفة، وأكيد لكل اللي عايزين يتبعوا هيدي الوصفة عايزين أكيد للحبل. بس اهم شغله مع قشره، البطاطا ما بطاطا بيتقشر مع قشرة. مع قشره، هي اهم شغله. أوكي. أصلا أطيب. عنا أطيب، إيه مزبوط. أنا بحب الفرنش فرايز هيك كمان. في عنا سؤال من رشا من مصر بتسألك شو عندك وصفة كرمال حساسية الأنف؟ حساسيه الانف، حساسيه الانف فيها تتبخر بتبخيرة البابونج. بعد ما تغلي البابونج على النار ويبلش يطلع بخار البابونج، بتحط الشقفة على وجهها وبتقرب فوق الوعاء يلي حطته على النار وعم بيطلع البخار. بتقرب بتغطي بطريقة انه البخار كله عم بفوت بمناخيرها. هيدي هي أوكي. اسرع وصفة. شو عنا لتقوية المناعة؟ لتقوية بروبوليس، العقبر. هيدا الملك اول شغله. شو اسمه بالعربي؟ العقبر. العقبر. نعم. البروبوليس بأول مناعة، بينظف الدم، بينظف الكبد، بيقتل جرثومة المعدة وما بيخلينا نقرب. وإذا قربنا بنقرب 24 ل 48 ساعة ماكسيموم. عندك الثوم، إذا حطينا كبسنا الثوم مع زيت الزيتون وأكلنا، كمان بتقوي المناعة بالجسم وبتقتل الفيروسات والأمراض. والأهم من هودي كلهم سوا كمان عندك البصل، بتقصيه لشرائح وبتحطيه بالكلسات حشائمتكم بكعب الأجر ومننام فيها يعني مننام فيها لتاني نهار. بدنا نقطع 6 ساعات نايمين. يعني تاني نهار منقوم البصل يلي بدنا نشيله من تحت رح يصير لونه اصفر غامق او بني. كيف يشتغل على الجسم؟ بيسحب البصل؟ انت السكانر تبع جسمك هو العين، والكمبيوتر تبع جسمك هو كف الاجر. صح، هو كف الأجر. يا. صحيح. يا حتى بكف بيتبعوا هيدي الأجر. الوصفة للأولاد بس يكونوا للأولاد اكيد. للأولاد شو بنعمل لنقوي مناعة الأولاد؟ خاصة هلا إذا بيسمعوا مني كتار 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 من الفولورز اللي عندي، جربوها ومشي الحال واستفادوا حطوا كومنت يعني على الانستا على التواصل الاجتماعي. اولادنا هن نور عينينا، هن حبنا، هن شو بدي اقول لك، هن شقفه من قلبنا. طب نحن بدنا نحافظ عليهم بطريقه جدا هينه وبسيطه وسهله. شو بنعمل؟ بنقص الثوم لترونشات، بنحطه بكعب الاجر، بنحط الكلسات. صحيح. بيلبسوا بوت الرياضه. صحيح. وبننزل نمشي نحن وياهم، بس نشم ريحه عرق اولادنا ثوم بنطلعهم على الحمام. اذا حدا من اولادنا بيقرب بتوطى مناعته، بصير معه مشكله كبد، مصران، وجع راس، قله تركيز بالمدرسه، قله نوم، انا مستعد اتساءل قدام الجميع. خلينا ننتقل معك لوصفة لتحسين الجهاز الهضمي يلي كتار بيعانوا من هيدي المشكلة. عندنا العشرك كتير مهم، ولكن العشرك يمنع منعا باتا استعماله أكثر من 7 أيام، ويمنع منعا باتا استعماله أكثر من مرة واحدة بالنهار يلي هي قبل النوم. بس شو السبب شربي؟ لأنه بيعمل تقرحات بالمعدة. اوكي. وبيعمل بس ستريس. نكون عارفين ليه يعني. ايه. وبيعمل ستريس، بيعمل قلق وبيعمل أرق وبيعمل توتر. العشرك اذا كل شيء زاد عن حده قلب ضده. هيدا اللي بنستعمله مره واحده بنظف كل شيء. عندنا حبه الكيوي بناكلها بقشره، كمان بنغسلها منيح، بنقصها لترانشات، بناكلها بقشره نفس الطريقه يلي عم نجلي فيها الصحون بالليفه، بتجلي المعده والمصارين، ومن حبه كيوي بيمشي الحال. بتتاخذ 3 ايام ورا بعضها. بيقولوا you are what you eat we are what we eat. مزبوط. فبدنا اياك تعطينا دفشه لو سمحت لتحسين المزاج. لتحسين المزاج عندنا الجينكو بيلوبا كتير مهمه، بتحسن المزاج. بنغلي وبنشرب مرة أو مرتين بالنهار، كتير كتير مهمة. عنا المليسة كمان كتير مهمة، بنغلي المليسة كمان بنشربها مرتين بالنهار، بس مرة الظهر ومرة قبل النوم. عنا لتحسين المزاج وترخية الأعصاب ونفوت بالمود اللي كتير حلو، هو القصعين المقطر. القصعين المقطر إذا صحيح. شربنا
قدح ما فينا نشرب مقدار بيعمل حرقه كوب. لانه كمان لا، القصعين. اذا شربنا قدح اذا زدنا عن كميه القدح اللي هو مقدار الطبقه يعني زدنا بنصير كانه اخذنا ادويه مخدره. اوكي. بدي انتقل معك للاشخاص اللي بيعانوا من تساقط الشعر، شو ابرز الوصفات؟ يا حبيبي فتنا بالانتقادات هلا ليش؟ على الفيديو اللي عملناه كرمال القشره ايه اخر مره. والنعناع ايه كل الكومنتس انه كيف نحن بدنا نصدق وانت ما عندك شعر. هذا ايه مزبوط. انا ماشي قريت الحال. كثير كومنتس. ايه واذا انت بتعرف قد حابب إيه؟ لا انا عادي انت هيدا لوكك يلي- انت بتعرف حابب قد ايه اخذ بيكتب- فيوز بس هيدا؟ ايه بتعرف قد إيه 7 أخذ؟ مليون و200 إيه، الف مظبوط. لهلا لهلا هيدول اللي مع الاسف يعني يلي عم يكتبوا انا ما بنزعج وما بتضايق بالعكس. أكيد. بس هيدا انه هيدي مرايه لتدل عن المرض النفسي اللي عندهم اياه وعن قله الثقه اللي عندهم اياها، يعني هن ما عندهم ثقه. يا خيي بركي انت هيدا التنمر. بركي انت مبسوط بحالك. هيدي خلق انت يعني. انت حابب نفسك كتر هيك. خير الله. ايه ما السلام خلص. على اسم كتر خير الله. يلا بس اعطينا وصفات لتساقط الشعر. لتساقط الشعر عندنا الأملج اللي هو الملك اللي مربع على عرش الأعشاب كرمال تساقط الشعر. يعني كل حدا بيجيب عشبة الأملج بيغليها وبعد الحمام مباشرة بنرش على فروة الرأس ومنخليها من حمام لحمام ما بيتساقط شعره أبدا. تاني شغلة عندنا القصبة اللي هي سودة البقر، قصبة البقر مع زيت وثوم وحامض بنقليها بناكل مرة لمرتين بالأسبوع. ثالث شغلة عندنا العدس، بنطحن العدس ناعم، وقية عدس بنطحنها ناعم بنحطها بقلب وعاء ازاز بنسكرها منيح، بناخذ ملعقه صباحا ملعقه مساء. اذا طبعا هالثلاث خطوات ما حدا رح يهر شعره بحياته. سلمى من القاهرة بتسألك شو فوائد السوسي إذا كان له فوائد أو بضر؟ الصوص ايه كثير منيح، الصوص اللي بينجاب من عند لشو؟ العطار اللي مش منضاف له اللي منه منضاف له سكر هي قصدها، يعني منه بونبون. ولا الصوص يلي بينشرب؟ لا اللي المفروض اللي مش بيتاكل. بونبون بتخيل اللي بيجي ايه رو نحن يعني الشراب الصوص. ايه مفروض. اول شغله بيقوي العظم، ثاني شغله بيشيل القلق، بيشيل العصب المعده، ثالث شغله بيساعدنا على سرعه عصب يعني على سرعه الهضم، خامس شغله بيعزز الدوره الدمويه بالجسم، سادس شغله بيضوي الوجه، وسابع شغله ولي اهم شغله ما بقى يحسسنا بالعطش. اوه نايس. شو أوكي. حلوين كل نصايحك يا شرب. ان شاء الله يكونوا كل المشاهدين استفادوا دايما من نصايحك ومن هالوصفات. على كل انت معروف على السوشيال ميديا، كل حبيبة الناس قلبي. بتتداول الفيديوز، كل الناس بتبعت لنا اياهم قلنا نحن شخصيا وبيسالونا اذا بنجربهم أو لا. وبيزبطوا او لا. انا بقول لهم جربت كم وصفه من حبيبتي. عندك ظابطين معي شرب يا حبيبة لهلا. قلبي. على عميانة. شكرا على وجودك ميرسي معنا لإلكم. شرب الفريفر وشرفتنا لليوم. ميرسي.